لا لعنة يا صاحبي، اللطف يا ربي، ملا لعنة ملا لعنة. والله يا خويا ساعات نقول اللي قاعد صاير هذايا توا فينا من فعايلنا بالحق. والله هي راه وين نمن كان بالخطأ البشري، هي حاجة راهي ثم خطأ بشري، اما ليه هذايا متجاوزة الحدود؟ يبدا الضوء قاصص ماء قاصص انترنت débit طايح، تمشي كان بالروح، تهبط باش تاخذ تاكسي يا معلم، ممكن توا نتنياهو يتعدى يقف لك. 60% منهم منحين البلايك و30% منهم حاطين البلايك، اما حاطط لك هو comme quoi خضرة الوحدة ديك تشعل، اما هو ما معاه حتى حد راكب. تجي تعدي inDrive course نتاع 3000 فرنك توصل حتى ل 16000، ويبدا باقي عامل معاك عبارة في marché بال mise en chère، انت تزيد وهو يرفض، ومن بعد هو يعطيك course ب 3000 ويوصلها معاك ل 19000. شنو هي الميزيريا ذي بالرسمي؟ شنو هي الميزيريا ذي؟ يعني حد ما عاد يرحم حد. القطاع اللي يلقى الضرب في القطاعات الاخرين الكل ينهش له اللحم نتاعو. العيشة هذه كيفاش ولات؟ معناها كيفاش ولات عبارة حياتك بوزل وانت عندك قطعه بركة منها، القطايع الاخرين مفرتين. عرفتك اللي تستدعى الناس باش يجيو يركبوها معاك، بعد كل واحد يروح بقطعه، تقعد انت حياتك راكبه هي toile كاملة ما عندك منها كعبه. ما عادش تلقى ما تتصرف، ما عادش تلقى ما تعمل بالحق بالرسمي، c'est vrai. معناها انا هاني توا هاني ها تو الناس تغزر لي العباد سخالوني يتكلم واحد مسخانه بالحق بالحق. شنو واحد يعديش نهار حياته كامل يشكي ويبكي؟ شنو هو الحل؟ شنو هو الحل بالرسمي؟ شنو هو الحل؟ شنو هو الحل؟ ما تفهمش، ما تفهمش شنو هو الحل tout simplement. خويا بالرسمي صعبت هكا، صعبت برشا برشا والله العظيم، صعبت والله صعبت ياسر ياسر ياسر. قبل على القليلة تبدا عندك حويجه اثنين مش ماشيه، توا حتى شيء ما هو ماشي. انت بيدك وليت ما عادش نجم تمشي. وين واصلين بيها معناها؟ وين واصلين بيها؟ ما فهمتش انا. ضيقت على الاخر، ضيقت ضيقت ضيقت. عبارة انت شو نقول لك معناها بيت بالعرض فيها مترو وانت مادة ساقيك تحب تقعد في position 2 مترو. منين خنقة؟ صدقني تاكسيات مش يجي يبدا يغزر لك في عينيك، المتربي فيهم يعمل لك هكا هذيك، عرفتها هكا. شنو باش تعمل انت؟ شنو باش تعمل؟ ما عندك ما تعمل يا اخوي. كل واحد ولا يعمل على زي راسه، كل واحد يعمل كيما يحب. وقت كيف من هكايا تخرج عبارة lost انت، والله عبارة lost lost lost، ولا عبارة انت عرفتك خرجتك اللي قمت تلقى روحك وحدك، ما عادش ثم بشر، معناها انت الكائن البشري الوحيد اللي تمشي والدنيا كلها فارغة. ربي يقدر الخير في هالعيشة وربي يقدر الخير في هالبلاد وكهو. اعتبروها فيديو نحكي معاكم وكهو، ما فيها حتى معنى ممكن.